اللي لقيت فارس احلامك وحبيب يحبك وتحبه انت، تغير على موده. الفرصة تجي للإنسان مرة واحدة بس بحياته. منو اللي تقول له أني فرصة بحياتك، استغلني ولا تضيعني، لأن لو أضيع منك صدقني بعد ما راح تلقاني، لأن هواية ناس ضيعوني وهم اللي خسروا، مو أنا اللي خسرت، لأن أنا أعرف بروحي من أحب أحب بكل قلبي. أنا من النوع اللي يغار على محبوبه. أنت مستعد تتحمل غيرتي؟ أنا أغار بس ما أشك. من أقول لك على طول احكي لي أنت شو تسوي، وكل ساعة ابعث لي مرسال، مو معناها أشك بيك، لا، بل معناها أني مهتم بيك وخايف عليك وحب أعرف أتفه تفاصيلك. مستعد تشاركني كل يومك بحيث 24 ساعة تراسلني، حتى لو أني مشغول ما أجاوبك بس أنت راسلني، حتى من أدخل على الموبايل أعرف أنه أكو شخص مهتم بي، كل شوية يبعث لي مرسال هو شي يسوي. أحبك حيل يا الكل حيل ما بيك، واسولف بيك يا ما بيك حنية، واعرفك زين ما تشتاق ابد ليا، ولا حنيت القلب لا ولا شوية. انت عايف جرح بي.